سلام. ملخص يوم الاثنين غادي نشوفوا شيرين كتهجم على القهوة ديال عمران وكتهرس له الماعن وهادشي كامل حقاش جرى عليها قدام منار. وغادي نشوفوا شجار قوي بين عارف وجيداء من بعد ما تثق ان شيرين هي اللي قتلت صابر، بغات تمشي تقتلها، وغادي تكون واحد الحلقة رائعة ونفس الوقت شيقة. في البداية غادي نشوفوا رؤوف كان فرحان وكيصفر، ماما قالت ليه صافي راك فرحتي ليا راسي بهاد التصفار، قال لها انا راني فرحان بزاف. صافي صونا الباب، مشى حل لقاها جيداء وهو فرحان ليه حقا جيداء جاية. قال لها تعطلتي 2 دقائق، قالت له سمح لي مرة اخرى ما تعطلهاش. قالت لي فين هي لاله فضيلة؟ مشات قالت لها انا راه جبت شي تقضيه. قالت لها علاش كلفتي راسك؟ قالت لها راه ولدك اللي بغى هذا الشيء، قال لك يطيب لينا شي ماكله كيطيبها من داك الشيء الرفيع. المهم غادي تعطيها الساروت ديال الدار. قالت لها من اليوم ما تبقايش تدقي، بقاي تحلي الباب وتدخلي. جيداء فرحات. وغادي نشوفوا شي منار والدراري جابوا المشه اللي كانت تلفت ليهم شيرين، وغادي يديوها للقهوة باش يفقسوها. هنا جا عمران قال لها مرحبا بك، شنو هادشي اللي في كارطونه؟ قالت له هذه واحد المشه شراوها وليداتي ودابا جبتها القهوة، يعني كضرب عليها المعنى الا كنتي تلفتيها انا جبتها. بقاو جالسين مجموعين، جا عارف كلشي، قادت لهم شيرين الطبلة وبداو الرومانسية ديالهم ومشادين بعضياتهم من التحت. شيرين كانت ديك صحابها عاد جلس معاهم، ولكن هي قالوا لها غير تسخري علينا. هنايا غادي نشوفوا جيهان شافت الام ديالها شاده في عارف وفرحت بزاف. صافي غادي نشوفوا العائلة الاخرى جالسين وكياكلوا. هنايا تيفطروا عفوا. هنايا بقى رؤوف كيحرج جيداء، ولكن جيداء حتى هي ما تصرداتش ليها، كيقول لها قشري ليا البيضة، هزت البيضة وضربتها له الراس. المهم عايشين لقطات زوينين، وحتى العائلة الاخرى عايشين لقطات زوينين. ولكن هنا غيجي سامي غيقول باباه باللي انت ما كتبغينيش. قال له شكون اللي قال لك ولدي هاد الهضرة؟ قال له قالتها لي شيرين. قالت له غير كيكذب هاد البرهوش. قال لها جمعي فمك شيرين. قال لها اصلا انت كديري غير المشاكل، وشهدوا فيها الوليدات كاملين باللي هي اللي حرشاتهم. قال لها ما بقيتش باغي نشوفك في هاد القهوة من اليوم. هنا غادي تمشي تجمع حوايجها وغادي تبقى تهرس ليه الماعن. قالت له تيك صحاب راسك داك الجدريه اللي كتعطيني تبقى تتحكم فيا. هرست له الماعن وغادي تمشي لدارهم. قال لها با شتك في هذا الوقت هنا؟ قالت له دابا سمع عمران ومبقيتش خدامه عنده. قالت له انت السبب. قال لها انت السبب في هذا الشيء كامل اللي وقع لينا في الحياة ديالنا بنتي، انت السبب الرئيسي. هنايا غادي نشوفوا كان رؤوف كينقل البصله بقى كيبكي. صونا الباب، قالت له جيداء سير حل الباب انا راه كنغسل يدي فيها الزفوره ديال الدجاج، سير حلو. غيلقاها غير منار. قالت له مالك كتبكي؟ قال لها والو. قالت ليه جيداء لاباس؟ قال لها لاباس، غير هي راه كانت تمسح الشراجم وطاحت. وبقات تيبكي، وجاي منار حتى هي بقات كتبكي، هو راه غير كيتفلى عليها، عينيه كيبكي غير حقاش حرقاتو البصله. قالت له عافاك وريها لي دابا فينا هي. وهنا غادي تجي جيداء قالت لها ما ديش عليه، انت راه ما كتعرفيش الضحك ديالو الباسل، ما حشمتيش دير في صاحبتي هادشي. عنقتها قالت لها خفت عليك بزاف والله الا قلبي كان غيسكت. جات فضيلة لقاتو كيبكي، قالت له مالكم كتبكيو نتوما؟ قال لها والو ماما غير المشاعر ديالي تجرحت. نقزت جيداء قالت لها غير من البصله خالتي راه كيتفلى. صافي هنايا فضيلة سولت منار واحد السؤال ما دخلش في الخدمة ديالهم. قالت لها كيفاش كتجيك جيداء؟ قالت لها شنو ما قلت لك غادي تقولي لي غير حقاش صاحبتي، ولكن هي واحد الانسانة قلبها طيب، دازت من بزاف المشاكل، اللي يشوفها اكيد ما غاديش يبغيها، ولكن الا هضرتي معاها غادي تبغيها وتحبيها لانها بحال طفله من الداخل. المهم بقات كتشكر فيها. وغادي نشوفوا يوسف غيمشي عند عمر، قال له عطيني فلوس الكرا وفلوس الاصلاح. قال له حتى الغدا ونجيبهم لك، ماشي انا عندي البنكه كندير نشريهم لك. قال ليه ماشي شغلي دابا تعطيني واخا فلوس الاصلاح. قالوا يلا تسنى واحد شوية نمشي نشوف شيرين. دق على شيرين ولكن ما سمعتوش حقاش كانت طالقه الماء. غادي يمشي يقلب في البيت ديالها باش ياخذ من فلوسها ويعطي للسيد فلوس الاصلاح ديال الدار. بقى كيقلب غيلقى واحد البرا فيها رسالة ليه اللي كانت صيفطات له، ولكن هو ما قراهاش. قال لها عاوتاني نفس المشكل ديالك، ما غاديش تسالي من هذا الشيء. كمش الورقة ورماها. هز الناموسيه لقى الفلوس، غيهز منها 100 ليرة. قال لها بنتي راني هزيت لك 100 ليرة نعطيها للسيد فلوس الكرا. قالت له مع من تشاورتي يا بابا؟ هنا عمر يمشي عند يوسف يستفزو، قال لها هي لا ارى لي الصرف. قال له انا نمشي نجيبو لك. قال لي سير جيب الصرف واجي نعطيك فلوس. صافي هنا غادي نشوفوا بلي شيرين دخلت عند الاب ديالها، قالت له انت ما كتبغينيش. قال لها بلا ما تبداي الموال ديالك. غادي نشوفوا عارف جالس مع جيداء، قال لها اجي تسمعي اخر اخبار. عطاها ال audio سمعاتو بلي شيرين كتعترف هي اللي قتلت صابر. هنايا. جيداء تعصبت، قالت لي شوف خليني نمشي نقتلها قبل ما تقتلها منار، اللهم انا مولفه بالحبس. قال لها قلت لك جلسي، عطيني عيطي لسالي تعطيك الاسم ديال الدكتور النفساني ديالها. عيطت لسالي، عطاتها النمرة ديال الدكتور، ولكن هي مع التليفون خاوي عيطفى. هنا سالي عيطت لعمر، قالت له عافاك لما سرعت جيداء صحح ليها الرقم الاخر، راني عطيته ليها غلط. هنا عارف كان غيمشي عند الدكتور ديال شيرين باش يعرف شنو واقع. هنا غيطلع عمر قال لهم راه نسيتو واحد النمرة، سالي راه صيفطتهم ليكم، راه غالطين. لك في بلاصة 40 41 وراه صونات لك بقى تليفونك طافي. قالت له راه طفى ليا عمي، ولكن نتوما شنو بغيتو ديروا بالدكتور النفساني؟ هنايا بقاو واحلين ما عرفوش شنو يقولوا ليه ولا يقولوا المنار. وهنا كيسالي هذا الملخص.